هاني رجعت لكم فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم ان شاء الله نشارك معكم الطريقه ديالي في الطرقات ديال الحامض. نتمنى تعجبكم ونبداو على بركه الله. بالنسبه للحامض عندي كيلو ديال الحامض، عندي باكيه ديال الملحه، وعندي الزيت، زيت الروميه، وعندي نحتاج الماء سخون. المهم نبداو الطريقه ان شاء الله. بالنسبه للطريقه ناخذ الحامض نقسمها على 4، ما نقطعهاش حتى لتحت. انا نوريكم كيفاش تكون بحال هكا، يعني ما مقطعش حتى لتحت، تبقى شويه مشدوده باش الا احتاجيت غير ربع نقدر نهزو. المهم كل واحد وكيدير الطريقه اللي كتناسبو. انا بالنسبه لي هاد الطريقه زوينه، ما كيخسرش ليا الحامض، ما كيدخلو لا برد لا والو، وكيبقى عندي. البلاصه اللي نقطعوا منها الحامض تكون هاد الفوقينيه، نخلو هاد البلاصه اللي كتكون فيها داك العود الخضر ونقطعو من الفوق. الحامض كله ناخذ الملحه، ناخذ الحامضه بحال هكا ونخوي فيها الملحه بحال هكا ونستف. انا هنا خديت هاد القرعه ديال الدجاج هي اللي غادي نديرو فيها. نبقى على هاد الطريقه تنكملهم كاملين. والمده باش يطيب ويولي مصير تقريبا شي 15 يوم صافي يكون الحامض واجد ليا كنبدا نستعمله، ما كياخذش وقت كتير. وما كيكحلش ليا، كيبقى اللون ديالو زوين. دابا راه الوقت ديال الحامض. صراحه انا تنستغل الفرصه ديال الحوايج اللي كيتصنعوا في الدار بحال الحامض، الكونفيتير. كيعجبني هذا الشيء يكون عندي ديما موجود في الدار، وتيعجبني نصوبو بايدي.
صراحه الحاجه تصوبها بايدي تتكون ترتاح. هاني كملت الحامض ديالي كامل، درت ليه الملحه واستفتو فيه هاد القرعه. دابا غادي نزيد عليه الماء طيب. يتغطى هاد الحامض بالماء، نغطيه بالماء هكا، وندير عليه الزيت باش ما يخليهش تيدير واحد الجلده هنايا ما كيدخلوش البرد، شويه بحال هكا. وندير ليه واحد البلاستيكه ولا سولوفان. وها الحامض ديالي غادي نخليه يترقد ليا مزيان شي 15 يوم بحال هكا كيكون موجود. وصلنا للنهايه ديال الفيديو، نتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تبقاو على خير.